شاب بيقول مرة كنا أنا وقرايبي في مصيف وكنا تحديدا في اسكندرية، وقررنا أنا وابن خالي وابن خالتي ننزل نقعد على البحر بالليل. نزلنا قبل الفجر بساعتين. المهم أنا وابن خالي قعدنا شوية على الأرض وابن خالتي قام يعمل مكالمة. أنا وابن خالي فضلنا باصين للسما وسرحنا شوية. فجأة بصينا للبحر لقينا قطة سودا خارجة من البحر. أنا وهو بصينا جامد كده للقطة وبعدين بصينا لبعض وحسينا إن جسمنا جاله حالة شلل ومش قادرين نتكلم. أنا لقيت قريبي قام يجري وبقيت بجري معاه وعمالة أصوت من غير ما أفتح بقي، وسيبنا موبايلاتنا وحاجتنا. ومن ساعتها وأنا ما بقدرش أروح البحر بالليل أبدا، ولو رحت المصيف بمشي من البحر قبل الغروب. ولو وصلت لحد هنا صلي على النبي.